بيبدأ الفيلم بالمأمور إيريك اللي بيزور صاحبه المقرب ميتش ومراته أماندا عشان يتعشى معاهم بمناسبة عيد الشكر. بس ميتش مش بيقدر يكمل السهرة معاهم، وده لأن توماس صاحب الماركت اللي شغال فيه ميتش بيتصل بيه وبيبلغه إنهم هيفتحوا الماركت لأول مرة في عيد الشكر، فلازم يروح على هناك. فبيضطر ميتش يروح على شغله، وهناك بيلاقي فيه زحمة كبيرة جدا قدام الماركت وناس كتير مستنيين المكان يفتح عشان عروض البلاك فرايداي. وفي نفس الوقت ده بيكون توماس بيتعشى مع عيلته بمناسبة عيد الشكر، وبيشكر مراته كاسلين على فكرتها بانهم يفتحوا الماركت يوم العيد عشان يعلوا من مبيعاتهم. وبتبقى جيسيكا بنت توماس متضايقه من وجود كاسلين في حياتهم، وبتتضايق من جو السهره، فبتاخد حبيبها بوبي وبيخرجوا مع 4 من اصحابهم وهم ايفان وجابي ويوليا وسكوبا. بس بيقرروا الاول يعدوا على ماركت باباها عشان يشتروا منه حاجات، ولما بيلاقوا زحمه كبيره قدام المكان بتعرض جيسيكا انها تدخل اصحابها من مدخل تاني للماركت هي عارفاه. وفي نفس الوقت ده بيكون إيريك وصل مع أماندا على الماركت عشان إيريك جات له أوامر ينظم الناس المتجمعة قدام الماركت عشان ما تحصلش مشاكل ولا خناقات. فقررت أماندا تروح معاه عشان تدي أكل لميتش لأنه ملحقش ياكل معاهم. وجيسيكا وأصحابها بيدخلوا الماركت، فالناس بتشوفهم من بره وساعتها بيتعصبوا جدا لأن بقالهم فترة كبيرة واقفين مستنيين المكان يفتح، فبيبدأوا يعملوا شغب وخناقات. وبيبقى من ضمن الناس دي واحدة اسمها ليزي وشاب اسمه لوني ومعاه حبيبته. وفجأة الناس بتقتحم المكان والدنيا بتتقلب فوضى، والناس بتتسابق بطريقة جنونية عشان يدخلوا المكان وياخدوا اللي هم عايزينه. وبسبب التدافع في ناس بتموت، وبيبقى منهم حارس الامن دوج وكمان اماندا مرات ميتش. وبعد سنه بنعرف ان ميتش استقال من شغله وحمل مسؤوليه الحادثه اللي حصلت وموت مراته لتوماس، لانه هو اللي سمح بفتح المكان في يوم زي ده. وكمان ما امنوش كويس لانه ما سابش غير حارسين بس، واحد منهم مات والتاني هرب. وبنعرف كمان ان في ناس كتير حاولت ساعتها ترفع قضيه على توماس، بس ما قدروش يوصلوا لحاجه لانه ما كانش في تسجيلات لكاميرات المراقبه يومها، والشرطه اعتبرت ان اللي حصل مجرد حادثه مأساويه مفيش طرف له ذنب فيها. وكمان بوبي صاحب جيسيكا اتصاب في ايده يوم الحادثه، وبسبب الاصابه خسر مسيرته المهنيه كرياضي واختفى من بعدها. فجيسيكا ارتبطت بزميل تاني ليها اسمه رايان. وبيكون توماس بيجهز لعرض كبير كدعايه للماركت بتاعه، وبرغم الحادثه اللي حصلت السنه اللي فاتت الا انه قرر يفتح الماركت يوم عيد الشكر من تاني. وجيسيكا بنته بتبقى معترضه على فكرته بسبب اللي حصل للناس السنه اللي فاتت، لكنها بتضطر تنفذ اللي بيطلبه منها والدها، فبتروح على المكان اللي بيجهزوا فيه للعرض. بس بيتفاجئوا ان في ناس اقتحمت المكان وكسرت حاجات فيه، فبيروح إيريك عشان يحقق في اللي حصل. وبعدها بتروح جيسيكا على مطعم عشان تقابل صحابها، وبتلاقي فيه حساب على السوشيال ميديا باسم جون كارفر منزل صورة لترابيزة عشاء وعامل منشن ليها هي واصحابها، فبتقلق منه. بس اصحابها بيطمنوها انه حساب مزيف وملوش لازمة. لكن جيسيكا بعدها بتشوف شخص مقنع بيراقبهم من بعيد وفجأة بيختفي. وبالليل بنشوف الشخص المقنع ده وهو بيهاجم ليزي، ودي كانت واحدة من ضمن الموجودين يوم حادثة الماركت، وبيشوه وشها. وبتحاول ليزي تهرب منه بس مش بتلحق لانه بيخبطها بعربيته وبيقسم جسمها نصين، وبيعلق جزء منه على واجهة الماركت بتاع توماس. وبعدها بتصحى المدينة كلها على اخبار جريمة القتل المرعبة اللي حصلت. وجيسيكا بتشوف على تليفون ايفان بوست منزله حساب جون كارفر لجثة ليزي، وبيكتشفوا كمان ان اساميهم مكتوبة على ترابيزة العشاء اللي جون نزل صورتها قبل كده. فبتروح جيسيكا واصحابها للشرطة عشان تاخد اقوالهم في حادثة الماركت. وإيريك بيطلب من جيسيكا انها تبلغه لو تعرف اي معلومات هم ما يعرفوهاش، لان كل اللي كان موجود يوم الحادثة حياته دلوقتي بقت في خطر. فبتوعده جيسيكا انها تساعده. وبتطلع جيسيكا بعدها من اسم الشرطة وبتتفاجئ ان بوبي رجع المدينة وبيكون مستنيه عشان يشوفها، وبيعتذر لها لانه تجاهلها من بعد الحادثة. فجيسيكا بتصارحه انه من يوم الحادثة كاسلين خافت جدا لحد يقضيها لان هي اللي اقترحت يفتحوا الماركت يومها، وعشان كده مسحت تسجيلات المراقبة. بس ابوها دايما بيحتفظ بنسخة احتياطية في مكتبه، وبتقرر جيسيكا انها لازم تاخدها عشان توريها لإيريك. وبالليل بيرجع جون المقنع يهاجم ضحية تانية، والمرة دي بيكون ماني حارس الامن اللي هرب يوم حادثة الماركت. وجون بيقطع راسه وبيحطها على طبق جنب اسمه على ترابيزة العشاء اللي محضرها، وبيكون قدامه باقي جثة ليزي، فبيصورهم وبينزل صورتهم على حسابه. وتاني يوم جيسيكا بتشوف البوست بتاع جون وبتترعب، وبتروح بسرعة تاخد تسجيلات الكاميرات من مكتب ابوها، وبتروح مع بوبي على الاسم عشان توريها لإيريك. وبيشاوروا لإيريك على كل شخص كان سبب قلق يوم الحادثة، وبيكون منهم واحد اسمه لونيل وده هيشارك في العرض اللي هيعمله توماس. وكمان بيشاوروا على لوني وحبيبته. وجيسيكا بتوري إيريك صورة لرايان حبيبها الحالي وهو بيسلم على دوج حارس الامن اللي مات. والغريب ان رايان كان قال في اقواله قبل كده انه ما يعرفش اي حد من اللي راحوا على الماركت يومها. فإيريك بيشكرهم على مساعدتهم، وجيسيكا بترجع على مدرستها وبتقابل صحابها وبيقعدوا يفكروا مين ممكن يكون القاتل. وفي البداية بيشكوا في بوبي لانه اختفى من ساعة الحادثة وظهر مع وقت بداية الجرائم، وكمان اصابته دمرت حياته. بس جيسيكا بتدافع عنه. وبعدها بيشكوا في ميتش لانه عنده دافع اكبر من اي حد تاني بعد ما خسر مراته. وفي نفس الوقت بيكون جون بيهاجم لوني وحبيبته وبيقتلهم بطريقة بشعة، وبيضم جثتهم لترابيزة العشاء اللي محضرها. وبعدها جون
بيروح على مدرسة جيسيكا وبيخطف ايفان وجابي وبيهاجم جيسيكا، بس جيسيكا بتقدر تهرب منه في اخر لحظة وبتخرج بره المدرسة وبتبلغ الشرطة باللي حصل، بس مش بيقدروا يوصلوا لحاجة. وبعدها بيتخانق رايان مع بوبي وكل واحد فيهم بيتهم التاني ان هو القاتل، وجيسيكا بتتعصب عليهم وبتطلب منهم يبطلوا خناق ويفكروا في اصحابهم اللي مش عارفين اذا كانوا ماتوا ولا لسه عايشين. وبسبب اللي حصل بيقرر والد يوليا ياخدها ويسافروا لحد ما الاحداث دي تنتهي. وسكوبا بيقرر يروح هو وجيسيكا عشان يشتروا سلاح يحموا بيه نفسهم لان الشرطه مش قادره تحميهم. وبعدها بيكلموا يوليا عشان يطمنوا عليها، فيوليا بتطمنهم ان هي كويسه وبتجهز نفسها عشان تسافر مع ابوها، بس للاسف مش بتلحق تروح في حته لان جون بيوصل على البيت وبيقتل ابوها وبيحاول يقتلها، وكمان بيفتح فيديو لايف عشان يفرج جيسيكا وسكوبا على لحظه موتها. وجيسيكا وسكوبا بيروحوا بسرعه على بيت يوليا وبيحاول سكوبا يقتل جون بمسدسه، بس بينسى انه ما شالش زرار الامان فالمسدس مش بيضرب، وجون بيقتل يوليا وبعدها بيهرب. وبترجع جيسيكا هي وسكوبا على بيتها وهم مصدومين، وإيريك بيكون عندهم، وتوماس بيقرر اخيرا يلغي العرض اللي هيعملوه، بس جيسيكا بتعترض وبتقول لهم ان دي فرصتهم الوحيده عشان يقبضوا على جون لانه اكيد هيبقى موجود في العرض. وتاني يوم بيعملوا العرض وبتشارك فيه جيسيكا مع عائلتها، وبتكون الشرطه موجوده في المكان عشان تامنه، وجون بيكون متنكر وسط المشاركين في العرض وبيطير رقبه لونيل وبيقتل واحد من الشرطه، فالناس بتترعب وبيبداوا يهربوا. وفي وسط الفوضى اللي بتحصل جون بيخطف جيسيكا وتوماس وكاسلين وسكوبا وبياخدهم على بيت مهجور، وبياخد كاسلين لوحدها وبيحطها على ترابيزه المطبخ عشان يجهزها للطبخ، وبعدها بيحطها جوه الفرن عشان يشويها، وبعد ما بيخلص بيحط جثتها على صينيه وبيقدمها على ترابيزه العشاء اللي محضرها، واللي بيكون حواليها جيسيكا وتوماس وسكوبا وكمان ايفان وجابي، واللي بيتصدموا من المنظر اللي بيشوفوه فبيكمل عليهم جون وبيطحن دماغ ايفان قدامهم وهو فاتح لايف وبيفرج كل الناس على اللي بيحصل، زي ما ايفان كان بيصور كل اللي بيحصل في الماركت يومها عشان يوري متابعيه. وبعد ما بيخلص على ايفان بيجي الدور على توماس، بس جون بيحب في الاول ياكله من جثه مراته اللي شواها بنفسه في الفرن، فجيسيكا وقتها بتستخدم الخاتم بتاعها عشان تقدر تقطع الحبل اللي مربوطه بيه، وبتدي الخاتم بعدها لسكوبا عشان يحرر نفسه هو كمان، وبيقوموا سوا في نفس اللحظه وبيضربوا جون وبيهربوا، لكن جون بيلحقهم وسكوبا بيتصاب في ايده وجيسيكا بتقدر تهرب منه فبيلاحقها في قلب الغابه، بس جيسيكا بتقدر توصل للطريق وبتلاقي إيريك متصاب وواقع على الارض، وبتشوف شخص بيهرب جوه المبنى فبتاخد سلاح إيريك وبتروح ورا الشخص اللي شافته واللي بتتفاجئ انه بوبي، وإيريك بعدها بيفوق فبيروح لها وبياخد منها سلاحه وبيطلعها بره المكان عشان يتصرف هو، فبتخرج جيسيكا بره وبتسمع صوت ضرب نار، وبيخرج إيريك بعدها وبيقول لها انه قدر يسيب بوبي بس في النهايه قدر يهرب منه، وبعدها بياخد جيسيكا على المكتب عشان ترتاح من اللي حصل لها وبيطمنها انهم بيدوروا على بوبي وان ابوها وباقي اصحابها كويسين. لكن قبل ما إيريك يمشي بتلاحظ جيسيكا ان جسمته عليها طين فبتفهم ان هو اللي كان بيطاردها في الغابه، وإيريك بيحس ان هي كشفته فبيصارحها بكل حاجه وبيعترف لها ان هو كان بيستغلها من الاول خالص عشان يعرف منها كل المتورطين في حادثه الماركت، وانه عمل كل ده عشان كان بيحب اماندا وكان على علاقه بيها وانها كانت حامل منه، وبسببها هي وابوها واصحابها حصلت الحادثه اللي خسر فيها حبيبته وابنه، وعشان كده قرر ينتقم منهم بابشع الطرق، وعشان يهرب من جرايمه كان مجهز بوبي عشان يلبسه كل التهم، فخطفه وحطه في عربيته، بس لما جه يفتح العربيه بوبي ضربه على راسه وهرب، وهو مثل قدامها انه دخل وراه وضربه بالنار. وبعدها بيحاول إيريك يقتل جيسيكا بس بوبي بيجي وبيساعدها وبيحاول هو وجيسيكا يهربوا من إيريك، وجيسيكا بتفتح اسطوانه الغاز وبتفجر المكان وإيريك جواه بعد ما بتكون خرجت هي وبوبي، وبتيجي الشرطه عشان تحقق وتعاين المكان عشان يتاكدوا ان إيريك مات فعلا، فبيتاكدوا ان الانفجار اللي حصل مستحيل حد يفضل عايش بعده، بس جيسيكا مش بتطمن وبتفضل حاسه ان إيريك لسه عايش وبتحاول ترجع لحياتها الطبيعيه، بس مش بتعرف تنسى اللي حصل وبتتخيل دايما ان إيريك هيرجع عشان يقتلها. وبكده انتهى الفيلم، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتشوف باقي الملخصات، واكتبوا لنا في الكومنتات ايه الافلام اللي تحبوا تشوفوا الملخصات بتاعتها. سلام.